يا مساء الخير، يا مساء السعادة على عيونكم حبايبي. شلونكم؟ يا ربي بخير وصحة وعافية. هنا عندي جولة سريعة بالسوق سويت أنا وحدة من البنات، فطلعنا افترينا شوية بالأسواق، شغلات أخذ أبو فاطمة. فهنا أنا رجعت للبيت على السريع، سوقت وكملت ورجعنا للبيت، ما طولت. فمسواق واني ماشية هنا كملنا بزاليا أخذت، وأخذت حليب، معجون، يعني هاي المسواق العادي مالتنا. طبعا خلص المعجون مالت الحصى عندي، فاضطريت انه اشتري 2 معجون. هنا هذا عجين مال العفو جبن مال بيتزا جبت، وهذا خبز صاج 2. هذا طبعا يبقى بالمجمدة، يعني مو اسوي رأسة، من يردون اسوي لهم اياه. هنا ايش عندي؟ عندي بسكت اجيب لهم، حتى البنات مرات يحبن يسوون تراب الملوك او يعني هم شغلاتهم يسوونها. وهنا هذا ذرة على مود شامية يسوون. هنا هذا بانية، جبت كيلو مال بانية تقريبا ب8000 الكيلو. هنا عندي جبت كيلوين مال جزر، كل كيلو واحد، يعني هو عازلهم مكيسن. هنا هذا كيلو سويته مربى، فمسويته أنا قبل بالقناة وراح أسويها هسه وياكم. والكيلو الثاني ثرمته. هنا هذا دبس جبت، هذا الأشقر يعني مال هيت. هنا هذا غسلته وكملت، راح أخلي بيه مي وأخليه على الطباخ. الجدر أنا محضرته، راح أخلي بيه المي والجزر. برشت الجزر، برشته هو هذا الكيلو، وهذا خليته راح أخلي فوقاه هيل، فوقاه هيل وشوية ليمون يا أما لمندوزي ومي ورد وشكر. هنا الكيلو الثاني هذا مثل ما قلت لكم ثرمته، راح أسويه للتمن تاتشينة، يحبونه عندي، فدا أثرم بيدي، ما ثرمت بالمثرامة. فهذا الكيلو الثاني كملت. هنا أنا عندي هذا المندوزي راح أخلي شوية هسه عليه. خليت الهيل أني وشوية لمندوزي خليته، هذا شوفوه. فعوفه بدون شكر يفور، بعدين يخلي الشكر. يعني هذا أخذ له كم فورة، يلا خليت الشكر، مو كله سوية. هنا أنا الكيلو هذا تقريبا 3 كواب مال شكر خليت، وهذا مي ورد خليه خاشوقة، خاشوقتين ما حسب الرغبة يعني. هنا هذا كملته، صار تقريبا 4 أكياس مال تمنتاجين اللي خليتها بالمجمدة، وهذا بعده يفور عندي أخليه. شوفوا بعده ما متماسك زين. فهنا أنا كمل عندي، خلصته، وصار عندي هذه العلبة مال دبس أجيبها أخليها أضمها، وعندي هاي العلبة الحافظة، هذا الكيلو صار عندي هيجي. هنا يحبونها عندي ناشفة. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتعليقاتكم الحلوة، وإن شاء الله تستفادون من الفيديوهات اللي نسويها. شكرا لكم حبايبي.